بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جل وعلا ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على نبي الهدى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. ثم أما بعد، أحبابنا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم دائما، نحاول أن نطرح فيه طرح نتكلم فيه في موضوع، نحاول نبحث فيه عن فائدة تكون لنا زادا ونحن سائرون في الطريق إلى الله عز وجل. النهارده هنتكلم في حديث من أحاديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ناخد فيه فوائد عظيمة جدا ونشوف فيه إحنا فين من اللي النبي صلى الله عليه وسلم كان بيتكلم عنه. تعالى كده نفتح صحيح أبي داود ومسند الإمام أحمد وسنن النسائي وابن ماجه وغيرهم بسند صحيح، وصحح الحديث العلامة الألباني رحمه الله. يقول سيدنا عبد الله بن عمرو: بينما نحن حول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذ ذكر الفتنة. النبي صلى الله عليه وسلم جالس مع الصحابة وكان دايما يعزهم صلى الله عليه وآله وسلم، فذكر النبي صلى الله عليه وآله وسلم الفتنة فقال: إذا رأيتم الناس قد مرجت عهودهم وخفت أماناتهم وشبك بين أصابعه هكذا، فقمت إليه فقلت: كيف عند ذلك أفعل؟ جعلني الله فداك يا رسول الله. أعمل إيه لما الموضوع يبقى كده؟ صلى الله عليه وآله وسلم. فرد عليه الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم: إلزم بيتك واملك عليك لسانك وخذ بما تعرف ودع عنك ما تنكر. خذ بما تعرف ودع عنك ما تنكر. أهم حتة بقى اللي أنا عايز أتكلم فيها كتير النهاردة شوية، مش هطول عليكم بس هي دي الأساس اللي أنا عايز أتكلم عليه النهاردة. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والزم خاصة نفسك ودع عنك أمر العامة. إلزم خاصة نفسك ودع عنك أمر العامة، يعني باختصار كده خليك في حالك. باختصار كده احنا ليه شاغلين نفسنا بغيرنا؟ انا هسأل حضراتكم سؤال بسيط خالص: كم جوازة في محيطنا فشلت بسبب ان الاب كان عايز ان العريس اللي ظروفه مختلفة عن عريس البنت التانية يلزموا الاب بانه يجيب زي اختها بالظبط؟ ليه؟ مين قال ان ده هو العدل؟ العدل ان انا راعي ظروف الناس، العدل ان انا كل واحد انزله مقامه، العدل ان انا ما اكلفش حد فوق طاقته. كم من جوازه فشلت بسبب ان لا بنت خالتها جالها كذا لازم يجي لها زيها، اختها الكبيره جالها كذا لازم يجي لها زيها، انا هعمل في بيتي زي ما عمل جاري فلان، انا هشتري واغير عربيتي زي ما غير عربيتي فلان، فلان بيدخل شايل اكياس انا لازم ادخل باكياس. إلزم خاصة نفسك، دع عنك أمر العامة. صحيح النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث ده بيتكلم عن الفتن وإن خليك في حالك وإن أنت ما تشاركش في الفتنة، لكن برضو الحديث يحتمل هذا المعنى. ليه يا جماعة شاغلين نفسنا بغيرنا؟ ليه دايما بنبص على غيرنا؟ إذا فلانة عملت نعمل زيها، إذا فلان عمل نقلده. ليه بنقلد بعض؟ ويا ريتنا بنقلد بعض في الطاعات. يعني إذا لقيت واحد ابتدى يعمل طاعة، ابتدى يواظب على الصلاة، ابتدى يلتحي، ابتدى تنتقب، ابتدى يصل جيرانه، ابتدى يصل أرحامه، ابتدى يحسن إلى جيرانه، ما بنقلدش في دي. بنبتدي شياطين الإنس والجن تجتمع عشان تثبطه وعشان تحبطه. إنما إذا في الدنيا فعل شيئا آخر نبتدي بقى نتكلم ونبتدي نتسابق على الدنيا ولا نتسابق على الآخرة. حبيبي في الله، النبي صلى الله عليه وسلم قال لك المخرج من الفتنة حينما تمرج العهود، يعني العهود خلاص تبقى تنقض، واحد يعهدك عهد وينقضه، وخفت الأمانات، ما عادش في أمانة. إنسان تأتمن على سر، تأتمن على حاجة ولا يلتزم. أما تحصل الأزمة ديت، إلزم بيتك، أملك عليك لسانك، خذ بما تعرف ودع عنك ما تنكر. دلوقتي بقينا بنسمع ناس تطلع تتكلم في الدين في امور ما انزل الله بها من سلطان، كانه دين جديد. يقول لك اصل تجديد الخطاب الديني، اصل الوسطيه في الدين، اصل مش عارف ايه. ونسمع كلام بعض الناس عشان عايزه بس تملى وقت فيطلع يتكلم في حاجات في الدين ما انزل الله بها من سلطان، ما سمعناهاش قبل كده من اهل العلم. ويقول لك اصل انا مجدد. ويرحم الله العلامه احمد شاكر لما قال عنهم المجددينات، فقالوا المجددينات، قال نعم. قالوا واي جمع هذا؟ قال جمع مخنث سالم. في ناس عايزه تتكلم في الدين فتجيب مواضيع جديده عشان يملى وقت وينتشر ويشتهر، فللاسف الشديد بتكون النتيجه انه بياتي بدين كانه دين جديد. بحذر النهارده من ان ننشغل بغيري. اشغل نفسك بنفسك. دايما بطلب اقول كده: اشغل نفسك بنفسك، مالكش دعوه بغيرك. غيرك معاه معهوش، جاب ما جابش، تزوج ما تزوجش، عمل ما عملش، انفق ما انفقش. الزم خاصه نفسك ودع عنك امر العامه. نصيحتي اليك بعد كلام رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: الزمها، اعمل بها حبيبي في الله. ان شاء الله نلقاكم في لقاء آخر، أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إيه ده؟ لسه ما اشتركتوش؟ جماعة اشتركوا في القناة، اشتركوا وإن شاء الله هتلاقوا كل مفيد وهتلاقوا كل حاجة تعجبكم إن شاء الله. أوعدكم مش هتندموا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.